السلام عليكم الشباب اللي دوزوا الكتابي. بالنسبة للأطر الأكاديمية، نتمنى بأن الكتاب يكون يعني في مستوى وأنه نال الاستحسان ديالكم، لأن كاين بعض الإخوان اللي كيبقاو يتشكاو تيقول لك هكا داكشي داز صعيب، ما كناش موجدين كما ينبغي أو لا. دونك كما تنقول حنا اللي داز واللي كيتسنى دابا النتائج باش يدوز إن شاء الله الشفوي. غادي نحاولوا نطرحوا واحد المجموعه ديال المواضيع اللي نحاولوا نناقشوهم يعني على حسب حسب هذه الماده ديال التخصص اللي هي ماده ديال التربيه البدنيه والرياضه، ونحاولوا نقيس واحد المجموعه ديال المواضيع اللي نتمنى انها تنال الاستحسان ديالكم وانها تقربكم شويه من الماده ديالنا. اول حاجه هو لو جور ديال لونتروتيان اورال. لو فوتور انسينيون ديال ليديكاسيون فيزيك اي سبورتيف يعني تيخصو يكون بيان ابيي. تنقولوا بيان ابيي يعني ماشي لابس كوستيم او هذا، كاستاذ ديال الماده ديال التربيه البدنيه والرياضه، سيتادير خاصك تجي ان شاء الله بشورفيت باش كتعطي لامبرسيون بانك موتيفي باش انك تدرس ديك الماده. من ناحيه اخرى كتكون تايق من نفسك، كونفيونس اون سوا، في كتجي يعني سوريون نشاط ضحك. ما تحاولش تقلق يعني مع الناس، يعني ملي كتكون جاي من في الطريق او لا يعني اوكو ديال ملي كتكون كتسنى النوبه ديالك، ما تكونش مديرونجي. دونك تتكون ناعس مرتاح كما قلنا. كتجي كتسنى الدور ديالك، كتدخل دوفون لي ممبر دو جوري بابتسامه، كتحاول يعني تهضر بطلاقه، يعني كتحاول تميتريزي لي مول اللي انت اللي ديجا كتعرف اللي كتستعمل couramment هذا. أول حاجة tu te présentes يعني devant les membres de jury. Bonjour cher professeur, parce que la plupart parmi eux sont des professeurs. J'ai l'honneur d'être devant vous ou de se présenter devant vous. Je m'appelle Flan Belflan. J'ai ان ديبلوم كدا كدا، يعني كتحاول تسيتي لي ديبلوم اللي عندك. كتهضر على لاج ديالك، يعني البريزونطاسيون كتكون يعني سامبل بريف، يعني ما كتفوت فيها شي واحد دقيقه ونص ولا جوج ديال الدقائق. ابخي كتحاول يعني تسنى، اما كيقول لك هز واحد الموضوع، يعني كتكون حداهم واحد لا بتيت بول بحال هكا ديال التيراج او سور، تحاول تختار واحد الموضوع اللي يمكن لك تناقشوا معاهم. كيعطيوك واحد المهله ديال واحد 20 مينوت او لا ان كاردور، تمشي كتحاول يعني تستحضر يعني المعطيات اللي عندك. ابخي كيكون لونتروتيان في واحد ان كاردور، تحاول يعني تكون يعني كالم وتحاول تستحضر هذوك يعني لي سافوار اللي عندك كوم يلفو، وتحاول تنظمهم وترتبهم في البرويون عندك تما، لان ابخي هذاك البرويون ما يمكنلكش تستعملوه. دونك كما قلنا كأول موضوع اللي ما نقولش انني ارتأيت انه ممكن يتحط، لان كما قلت لكم هذه المواضيع نحاول نناقش معكم انهم ماشي 100% غادي يتحطوا، ولكن غيكون عندهم واحد المجموعه ديال واحد لونسومبل ديال الفوكابولير اللي غيقدر يساعدكم ان شاء الله على لا ريداكسيون في ولا استحضار واحد المعلومات كثيره اثناء لونتروتيان اورال. كما قلنا الموضوع الاول اللي اشاروا ليه بعض الاخوان اللي ديجا راهما فعلا كيوجدوا دابا لونتروتيان، واخا بنادم ما عرفش راسو بان غيدوز لورال ولا لا على حسب النتائج، مي راهما يعني كيشوفوا في لي سيت، كيشوفوا بزاف ديال المواقع ديال التواصل الاجتماعي، كيشوفوا يعني المواضيع الاكثر يعني اكثر تداول. كاين الموضوع ديال لو رول ديال لي تكنولوجي او لا لانفورماتيك. دونك انا بارفوا يعني غادي ماشي بارفوا مي سوفون غادي نحاول نقرا واحد المجموعه ديال المواضيع، لان هذوك المواضيع ديجا وجدتهم. وصعيب باش نحاول عاوتاني نعاود نرتب دوك الافكار ونعطيكم واحد دوك المجموعه ديال المواضيع كلها يعني دفعه واحده. سكيفي انني غادي نضطر مره نقرا من الورق اللي وجدت فيهم، باش حتى المعلومات ولي نوت اللي غادي نحاول نعطيكم انها تكون يعني مفيده وتكون يعني اكزاكت. على بركه الله، كما قلنا الموضوع الاول اللي غنحاولوا نتناقشوا فيه هو موضوع ديال لو رول دو لا تكنولوجي و دو l'informatique en EPS. Alors l'impact des technologies sur la réussite
pouvait être accrue, notamment si cela permet de varier les stratégies pédagogiques. Les enseignants ont été formés au usage éducatif et pédagogique des technologies, sinon les TIC sont indispensables dorénavant. Donc, les TIC, les TIC, TIC, c'est une abréviation de technologie informatique de communication, qui se transforme après en TIC, TICE, technologie et informatique de communication pour l'enseignement. Donc, pour l'enseignement. Les technologies augmentent les possibilités d'apprendre rapidement. L'apprentissage collaboratif, même à distance, est facilité donc pour l'élève. La rétroaction est optimisée. Le gain du temps, le gain du temps, et même le gain de l'effort. Donc, ما كنستعملوش واحد المجهود بدني أكثر، لا فكري لا بدني، اللي كنستعملوا les moyens de technologie pour faciliter les tâches. Démonstration réelle et palpable et sans risque et motivante. Parfois, donc, ملي كتكون عندنا واحد لا سيتياسيون كنبغيو نوريو الوليدات مثلا واحد لا سيتياسيون في واحد ليكزارسيس ولا شي ميم اون جيمناستيك او لا في لي سو، ملي كيدير البروف ديمونستراسيون راه غيديرها ماشي ما غيديرهاش. لا بلوبار دي بروف سون ديجا ايتي دي براتيكون سبور. دونك ولكن مع لاج ملي كيزيد يتطور عاوتاني في لاج ما يمكنلوش ديما يبقى يدير لي ديمونستراسيون اشاك جروب اشاك كلاس. دونك كيستعان بهاد لي مويان دو تكنولوجي. اي ميم تا داك ليليف ملي كيشوف هذيك لا ديمونستراسيون ملي كيديرها واحد لاتليت او نيفو كيحاول يقلدو، كيحاول يمشي ليديال. دونك كما قلنا افيك موان دو ريسك في ديك لا ديمونستراسيون. Après, l'enseignant se sert de la technologie même dans l'élaboration des fiches de préparation. Les fiches de préparation, ما بقيناش كنكتبوا باليد، كيف انك تحاول ديما تستحضر ديك المعلومات ديالك كتحاول تحطها في واحد الحاسوب او هذا، ودونك تجيك سهله حتى ملي كتبدا تعمر لي فيش. و les grilles d'observation et d'évaluation et même dans la notation sur Massa. دونك لي نوت دونك ما بقيناش كنعمروا في الوراق، ميم كتعمر في الورقه من واحد الناحيه، ولكن من واحد الناحيه اخرى كتعمر دوك لي نوت دابا راك اوبليجي باش تحطها في موقع ديال المسار. Dans la dynamique du groupe et l'animation des chantiers، ملي كدير مجموعات داخل القسم كتقدر تستعين بلي مويان تكنولوجي ميم دي مويان سونور pour la motivation. الوغ دونك من هذه الناحيه هذه اولا من خلال هذه المجموعه ديال النقاط اللي حاولنا نهضروا عليهم دابا تيبان بانه لي مويان دو تكنولوجي اللي كيدخلوا pour l'enseignement donc et se transforme d'un outil. donc ما بقيناش نهضروا على l'outil ولينا نهضروا على واحد l'art d'enseignement à travers les outils de technologie ولا d'informatique. غادي نعاودو نرجعو واحد لا كيسيون كما تنقولوا اللي هي يعني توشونت هكا فواحد شويه بحال هذا، لان انا بارفوا يقدر مثلا يبروفوك دابا هاد l'un des membres ديال الجوري يقول pourquoi vous avez choisi l'enseignement. دونك كما قلت لكم في الاول كنحاول نعطيكم واحد بعض ديال النقاط اللي غادي تساعدكم على حسب الخبرة المتواضعة ديالي، على حسب المسار اللي دوزت، وعلى حسب الخبرة ديال الأصدقاء ديالي. دونك نحاول نعطيكم واحد ليكزامبل ماشي موديل ايديال ولا شي حاجة، دونك كاين اللي يقدر يدير ما هو أحسن. Alors j'ai choisi l'enseignement parce qu'il est une très bonne métier et noble. L'enseignant a une valeur majeure dans la société. En outre, c'est un métier de prestige. C'est vrai que les enseignants souffrent de temps en temps, mais celui qui sert selon les pôles qu'il fréquente peut bien marcher. Par exemple, en situation financière ou la situation familiale, ou la vis-à-vis l'administration, ou la vis-à-vis les élèves diaolo, ou l'environnement. Donc, il doit s'adapter aux situations
كما قلنا حنايا واحد لا سيتوياسيون بروبليم اللي ديجا هضرنا عليها غتصادفكم بزاف هاد لا سيتوياسيون بروبليم او نيفو ديال لي كومبيتونس. Donc, il doit bien s'adapter pour résoudre ces problèmes. Donc, après, يقدر يقول لك مثلا اختاريتي l'enseignement même si le salaire par rapport au secteur privé ou à d'autres secteurs يعني ما متساويش ولا ما متعادلش او لا moins que d'autres secteurs ولا شي حاجه. هذا كتقدر تقول لي مثلا اسكي كونسيرن لو كوتي سالير j'arrache d'abord mon poste يعني كتقول غنحاول بعدا نشد البوست ديالي هو الاول puis j'essaye de s'améliorer augmenter mon niveau de vie selon mes activités hors les heures de travail et je me prépare bien pour les concours si je veux augmenter les échelons rapidement. دونك تنحاول يعني نبريباري نفسي مزيان نهيئ نفسي كنحاول يعني نمشي للمراجع نراجع بزاف ديال الاشياء اخرى باش ملي كيجيو لو كونكور ديال الترقيه او شي حاجه اخرى غادي نحاول يعني نحسن من سواء من المردود المادي ولا من المعرفه ديالي الشخصيه. كاين سؤال اخر اللي هو يعني يقدر يتحط ماشي كيقدر يتحط مي كيتحط بزاف ديال المرات من بعد كما تقولنا حنا يعني من بعد ما هضرنا على علاش اختاريتي التعليم علاش اختاريتي ماده ديال التربيه البدنيه والرياضه بالاساس. يقدر يقول لك علاش اختاريتي الرياضه فهذه في حد ذاتها راه سؤال كما تنقولوا حنايا يعني كيسيون بياج. يجي يقول لك بوكو vous avez choisi de faire le sport اي له حالك بحال هكا ولا دونك انت كتقول لي جي كتحاول يعني بحال غادي تصلح ليه مي بواحد الطريقه يعني انتيليجون. À vrai dire, j'ai choisi l'éducation physique et sportive, insister là, l'éducation physique et sportive. Parce que c'est une matière vitale et innovante. Je me sens dedans et je peux donner une valeur ajoutée à mes élèves à travers mes acquis et mes expériences en tant que pratiquant du sport. Et par toute personne sportive, donc l'admiration à toute personne sportive, quel que soit un professionnel ou amateur ou qu'il pratique du sport pour le loisir. Et enfin, j'aimerais bien vivre cette expérience en tant qu'éducateur. Donc, من بعد ما أنني كنت كنقدر الأساتذة ديالي وأنني عندي واحد لاكي ديال أنني ديجا كنت أنني رياضي أو لا هذا وديجا كنت كنمارس الرياضه. دابا بغيت نتحول من ممارس الى ملقن لهاد الماده هذه الماده ديال التربيه البدنيه والرياضه ماشي ملقن للرياضه التربيه البدنيه والرياضه. موضوع اخر مهم واللي نقدروا نقولوا عليه يعني هو الحلقه الاساسيه في هادشي كامل هو لو سيستيم ايدوكاتيف او ماروك. يعني يقدر يكون شنو كتعرف على لو سيستيم ايدوكاتيف او ماروك سيتادير انت شنو كتعرف على السيستم ايدوكاتيف او ماروك. دونك كما قلت لكم يعني ملي كنحاول نعطي واحد العنوان كنحاول يعني نعطي واحد بعض الجمل باش ما نكونش يعني انويو كنحاول نعطي ما قل ودل سكيف ان هاد المواضيع هادو كاملين يعني كنعطيك دي نوت انك فين تقدر انك تعاود تزيد ديفلوبي المعارف ديالك فيها. دونك depuis l'indépendance le système éducatif au Maroc connaît plusieurs réformes يعني واحد العدة ديال الإصلاحات. La dernière, c'est la vision stratégique dirigée sous l'ordre de Sa Majesté le roi Mohamed VI par le ministère de l'Éducation nationale et ses piliers qui en trouvent en tête le Conseil supérieur de l'éducation, de la formation et de la recherche scientifique. دونك الرؤيه الاستراتيجيه كانت يعني باوامر ملكيه اللي كيسيرها حاليا واللي كيصار على التنفيذ ديالها وزير ديال التربيه الوطنيه بالمساعده ديال واحد المجموعه ديال الشركاء وعلى راسهم المجلس الاعلى للتربيه والتكوين. Cette vision qui se délate du 2015 vers 2030 sous le devise d'une école pariétale et qualitative
et progressive. Donc هاد الرؤية الاستراتيجية اللي هي المحور ديال كما تنقولوا هي الشعار دابا اللي كاين، كلشي كيدار على الرؤية الاستراتيجية، وهي الرؤية الاستراتيجية براسها عندها شعار واحد هو من أجل مدرسة المناصفة والجودة والارتقاء. Donc cette vision est divisée en plusieurs axes pour toucher ou là pour tenter de remédier les lacunes trouvées durant les études faites et recueillies par les agents responsables de secteur, chacun selon ses responsabilités. Donc, tout ce qu'on peut dire, que ce système a trouvé plusieurs problèmes depuis l'indépendance et chaque décennie on tente de bien détailler les problèmes et les résoudre pour être en parallèle avec le développement et l'amélioration des modes de vie social, économique et industriel. فيما يخص الرؤية الاستراتيجية باش ما نطولش عليكم فيها بزاف، ضروري انك تدخل دير بحث ديالك، تكتب رؤية استراتيجية وغيطلع لك اون بي دي اف وتحاول تقراه باش يعني تنمي المعارف ديالك في هذا المجال هذا. محور اخر يمكن لينا نطرقوا ليه هو المحور ديال quelles sont les compétences d'un enseignant de PS. Un enseignant de PS doit être généraliste et complet en quelque sorte. علاش قلنا حنا en quelque sorte parce que personne n'est complet. مفهوم؟ دونك تيحاول يعني يقلب على الكمالية فين بالمعارف اللي عنده بالنسبة الاشياء اللي كاين، خاصو يكون ملم بالمستجدات، خاصو يكون يعني متاح لتقبل جميع الانتقادات. هاد الاشياء كامله ما كتنتقصش من القيمه ديالك، بالعكس انها كتزيد منها. هاد لونسينيون هذا خاصو يكون يعني pédagogue en quelque sorte, c'est-à-dire éducateur, animateur, organisateur, accompagnateur, observateur, correcteur, capable de juger et évaluer ses élèves, avoir le pouvoir d'être respecté par les élèves à travers sa rigueur. يعني ما خاصوش يعني يكون يعني صافي، حيت الاستاذ ديال التربيه البدنيه غيهبط معاهم لواحد المستوى اللي فين ان بعض التلاميذ يقدر كما تنقولوا حنا يبسلوا عليه ولا يدسروا عليه ولا شي حاجه بحال هكا. من بين بعض الاشياء الاخرى اللي كخص توفر عند الاستاذ ديال الماده ديال التربيه البدنيه اللي كيقدروا نخلطوا ما بين لي كومبيتونس و لي كاليتي اللي خاصو يتمتع بها. Donc, bonne résistance physique et psychique, maîtrise les TIS, déjà dans les technologies de l'information et de la communication pour l'enseignement, se former et innover, qui m'a قبيلات. Donc, cherche toujours les nouveautés et les mises à jour des lois. Après ces compétences citées, on peut éclaircir quelques termes pour ne pas les confondre. Donc عندنا واحد جوج ديال لي termes هما les compétences. Qu'est-ce qu'une compétence et qu'est-ce qu'un enseignant compétent? Donc une compétence, donc vous devez bien appris cette définition par cœur. Donc une compétence se définit comme un système de connaissances conceptuelles, connaissances procédurales et connaissances comportementales, organisées en schémas opératoires et qui permettent à l'intérieur d'une famille de situations l'identification d'une tâche problème et sa résolution par une action efficace, c'est-à-dire la performance. كما قلنا بأن الكفاية هي نسق من المعارف المفاهيمية والمهاراتية أي العملية والسلوكية، والتي تنظم على شكل خططات إجرائية تمكن داخل فئة من الوضعيات أو المواقف من التعرف على مهمة مشكلة
وحلها بإنجاز ملائم. هذا الإنجاز اللي كنعرفوه حنا بالأداء. دونك من خلال هاد التعريف هذا ديال لا كومبيتونس، كما قلنا هي واحد المجموعه ديال لي كونيسونس كونسيبتويال بروسيدورال اي كومبورتمونطال. هاد الثلاثه ديال المصطلحات هما اللي كتلقاهم كيتعاودوا بالنسبه للشباب اللي ديجا انهم راجعوا لي زوريونطاسيون بيداغوجيك او لا توجيهات تربويه. هاد الثلاثه ديال لي تيرم هما اللي كتلقاهم في لا نوتاسيون او كور ديال ليفالياسيون ديال الاداء ديال التلاميذ. chaque connaissance راه عندها واحد لا نوتاسيون خاصه بها، وكتختلف من الاعدادي للثانوي، وكتختلف من قسم للاخر. et on peut faire كما قلنا يعني هضرنا على لا كومبيتونس. qu'est-ce qu'un enseignant compétent؟ l'enseignant compétent هو اللي كيحاول يجمع واحد لونسومبل ديال لي كومبيتونس pour gérer les situations problèmes اللي كيطيح فيهم. هذاك لونسومبل ديال لي كومبيتونس ملي كيولي كيميتريزيهم مزيان كنسميوه ان انسينيون كومبيتون. Et maintenant on va essayer de faire la différence entre l'EPS, c'est-à-dire l'éducation physique et sportive, et le sport. Donc كما قلت لكم قبيلات انه ملي كيحاول مثلا هذا البروفيسور او اللي غيكون في لي ممبر دو جوري، لان دي ممبر دو جوري يحاول ان مثلا يديفييك، ولا مثلا يقول لك كيسك تادير لو سبور، يعني واش تولي استاذ ديال الرياضه ولا تولي استاذ ديال السبور. كتقول ليه لا، جو سري ان انسينيون ديديكاسيون فيزيك اي سبورتيف، استاذ لماده ديال التربيه البدنيه والرياضه. خلال المصطلح اللي دابا انا استاذ لماده. دونك كما قلنا لو بي اس ou l'éducation physique et sportive est une matière d'enseignement faisant partie du système éducatif et intégrée dans tous les niveaux scolaires. Elle contribue par la pratique des activités physiques et sportives, ce sont des APS, au développement des capacités chez l'élève, ainsi l'acquisition des habiletés motrices et des connaissances en vue de lui intégrer des valeurs relatives à la santé et la qualité de vie et lui permettre d'agir dans l'environnement. Par contre, le sport est un ensemble d'exercices. Le PS, c'est une matière. Maintenant, le sport, c'est un ensemble d'exercices physiques se présente sous forme de jeux individuels ou collectifs donnant généralement lieu à compétition pratiquée en observant certaines règles. Alors que le sport à l'école n'est qu'un moyen. Donc, كما تنقولوا حنايا لو سبور à l'école c'est un moyen. ما كنهضروش عليها بانها شي حاجه اللي كنستعملوها كاوتي. C'est un outil moyen parmi tant d'autres pour atteindre les fins éducatives et non exclusivement compétitives. Donc, l'éducation physique, حنا كنعلموا الربح والخساره، كنعلموا بزاف ديال الاشياء، ولكن في نهايه المطاف الروح الرياضيه اللي كتسود انه خاصو يتقبل. الا كان رابح خاصو يتقبل، كان خاسر خاصو يتقبل في اطار المدرسه. دونك كنحاولوا نخلقوا واحد تلميذ متكامل ومتوازن، ما يكونش عنيف، ما يتلفظش بالفاظ ديال السوء سواء ربح او لا خسر، تيبقى في اطار كما تنقولوا ما هو تربوي. دونك كما قلنا بالنسبه لي فيناليتي ديال ليديكاسيون فيزيك اي سبورتيف، يعني كما تنهضروا على ليديكاسيون فيزيك اي سبورتيف، كاينين quelques enseignants اللي كيحبوا او كيفضلوا انهم يسميوها ليديكاسيون فيزيك سكولير، لان ليديكاسيون فيزيك سبورتيف كدار او سان دو ليكول او او سان ديال الكوليج ليسي. دونك لي فيناليتي ديالها ولا الاهداف ديالها، من بين الاهداف ديالها l'acquisition des habiletés et le développement des capacités sensorimotrices de base, l'acquisition des connaissances relatives à la santé, aux qualités de vie et à l'écologie, l'acquisition des attitudes relatives à l'esprit sportif,
l'acquisition des attitudes relatives à l'esprit sportif, à la compétition loyale et les valeurs de l'autonomie et la responsabilité. كنحاولوا نطرقوا يعني مثلا يقدر يطرح لك سؤال يعني يقول لك مثلا عندك تلميذ مشاغب في القسم شنو يمكن لك دير معاه شنو هما العقوبات يعني كي مثلا لو في ديال انا نقول لك شنو هما العقوبات ولا كي سون لي سانكسيون كو vous pouvez utiliser contre un élève perturbateur dans la classe ولا شي حاجه بحال هكا دونك يعني هو اوتوماتيكمون تيحاول يديفييك دونك في حين ان وسن ديال ليكول on évite les sanctions او les punitions ولا شي حاجه بحال هكا مفهوم دونك عندي هنا واحد quelques notes نقدروا نهضروا عليهم l'élève dans cet âge critique veut dominer l'entourage surtout lorsqu'on est en mixité donc ملي كيكونوا الدراري وبنات plus les changements d'aspect et morphologiques et les perturbations hormonales donc الدري يعني الفتره ديال النمو كيبدا يتغير كما تنقولوا كيبدا يحس براسو كيكونوا لي شونجمون هرمونال دونك سواء عند الدري او عند البنت وداكشي كيغير له حتى من النفسيه ديالو donc on doit prendre toutes ces conditions en considération pour ce fait lorsqu'on a un élève perturbateur dans la classe on essaie pas de lui sanctionner ou lui punir devant l'ensemble. Par contre, on lui donne le droit de s'exprimer et donner ses propres opinions et lui engager à résoudre les problèmes de classe. Parce que l'élève aime toujours être entendu. يعني حيت كيبغي كلشي يسمعو كلشي ينتبه ليه كلشي يشوف فيه كلشي on lui implique dans la gestion du groupe classe pour mieux gérer le groupe et ne pas tomber dans des situations de crise donc باش ما يكونش نطيحوا في واحد الحاله يعني شاده ولا هذا on doit être attentif et des bons observateurs ديما خاصنا نكونوا حاضرين مع لا بلوبار ديال لي زيليف والاغلبيه ديال التلاميذ دونك ما تيخصوش يكون مورايا ولا شي حاجه ديفون موا توس خاصهم يكونوا قدامي وكنحاول نفرقهم لو ماكسيموم بوسيبل باش كل واحد يبان ليا لا في الحركات ديال يدو ولا في حتى الحركات ديال الفم ديالو باش ان ما يثيرش ليا الشغب وسط المجموعه كما تنقولوا وفي النهايه غادي نحاولوا نهضروا على بالنسبه لي زاكسيدون سكولير دونك ملي كيكون عندنا واحد لاكسيدون سكولير ولا واحد الحادثه مدرسيه شحال من واحد تيقول كاينين شنو غدير تلميذ او تلميذه طاحت ليك شنو تقدر دير باش تساعدها ولا دونك ديما ما تحاولش تمشي في الفخ ديال انه لا كيسيون هي اللي تديك فين بغات دونك اهم شيء خاصك تعرفه هو انه سواء داخل المؤسسه او خارج المؤسسه الا ما عندكش البادج ديال الاسعافات الاوليه دونك هذاك البادج خاصو يكون محيا يعني ماشي انك تكون ديجا درتي الاسعافات الاوليه 10 سنين هذه ولا 15 عام وتقول لهم انا راني مسعف اولي نو بالنسبه للاسعافات الاوليه كدار يعني كتكون دوريات وداكشي باش ان حتى الناس كيجددوا المعارف ديالها كيخرجوا امراض جديده كيخرجوا يعني اعطاب جديده باش انك تكون ملم بهذيك هاد الاعراض هادو دونك ما عندكش البادج خاصك تقيس داك التلميذ تخليه في بلاصتو كما هو كتحاول تشوف التلميذ اقرب تلميذ ليك وحبذا لو يكون يعني الريسبونسابل دو كلاس كتصيفطو مباشره للاداره عند مدير donc si vous ne détenez pas un badge de secourisme bien mis à jour donc ne pas toucher l'élève premier pas à faire demander à un élève à informer l'administration c'est-à-dire le directeur et lui faire venir sur la place de l'accident. Dans ce temps-là, le professeur يعني خاصك انت كأستاذ في هذيك الوقت اللي التلميذ الاخر مشى كيجري باش يعيط لك على المدير باش يجيبو vous devez rédiger ton rapport ملي كنقولوا انك خاصك تريديجي رابور vous devez entendre à des témoignages les élèves اللي كانوا حدا الدري اللي طاح بديك ما كنقولوش الدري يعني التلميذ اللي طاح بديك اللحظه كيحاول يعني نشوفوا حنا الحادثه كما هي ملي كنقول لك انك ملي تاخذ دي تيمونياج سيتادير هذا ما كاينش انك ما كنتيش في عين المكان راك في عين المكان ولكن باش كتاكد داك الاقوال ديالك وداك التقرير اللي غادي تكتب نتايا كدير تيمونياج من لي زيليف اللي كانوا في اثناء الحادث وبالنسبه للحادثه المدرسيه
اون ريديج با دو رابور بالنسبه لواحد التلميذ اللي دار حصه اضافيه، لان حصه اضافيه في التربيه البدنيه ما كايناش بصفه نهائيه. دونك كتحاول، او لا حصه تعويضيه. دونك الا ما درتيش حصه في الوقت ديالها سي با لا بين باش تعاود تعوضها، بالاخص في الماده ديال التربيه البدنيه، لانه لاسيغونس او التعويض ما غاديش يعطيك. ملي غادي يشوف هو الرابور كيمشي يرجع لاستعمال الزمن ديال التلميذ واستعمال الزمن ديال الاستاذ، تيقول لك هذا الدري الا ما كانش داير الحصه اثناء الوقت المحدد ديالها في استعمال الزمن ديالو راه ما كيسال والو، ولو انه يطيح داخل المؤسسه. دونك يدخلوا حوايج اخرين في هذيك الاثناء. بالنسبه كنت كاستاذ ديال التربيه البدنيه vous devez rédiger votre rapport, faire appeler monsieur le directeur, كدير دي témoignage في داك الرابور ديالك، كتسيني لتحت في الرابور. ابخي كتقدم هذاك الرابور، كتخلي نسخه عندك ونسخه عند المدير، ومن خلال داك الرابور ديالك مسيو لو ديريكتور كيحاول تا هو يدير الرابور ديالو، وكيرفق هذوك لي دو رابور بواحد بلي بياس جوان ديال لاسيغونس، وكيكمل الاجراءات ديالو. انت هنا كتسالي المهمه ديالك. الا كان من باب الانسانيه كما كنقولوا، ولا كان هذا يعني حتى المستشفى قريب، ولا بغيتي تكون اكومبانياتور تمشي معاه ولا شي حاجه، دونك تيحاول غدير تقرير اخر عاوتاني على ديك المسائل الاخرى، كتكون فيها بزاف ديال المتابعه. سكيفي كما قلنا حنا. دونك تكمل الرابور تدفعو للمدير، كتبقى ترجع في بلاصتك. الاشياء الاخرى تبع الاجراءات ديالها، او ميم طون الاداره هما اللي كيخبروا الاهل ديالو، هما اللي كيمشيو معاه، هما اللي كيكملوا الامور الاخرى. نتمنى ان هذه المجموعه ديال النقاط اللي هضرت عليها تفيدكم، وحظ اوفر للجميع. كما قلنا في الاول نعاودوها دابا. الله يوفقكم كاملين.